Alors, d'abord, بالنسبة l'obduction, كيف ديما on est dans les zones de convergence. جوج ديال لي بلاك غيتقاربوا. Alors هنا l'obduction كتكون ما بين croûte océanique و croûte océanique. Subduction شفنا croûte océanique et continentale. دابا l'obduction ما بين océanique et océanique ولكن في الأخير غتسالي مع océanique et continentale. أجي نفهموا هاد الروينة هادي. Alors, في الأول كيكون عندنا donc on va dessiner ici. في الأول كيكون عندنا la croûte océanique اللي هي هادي. ولا كروت اوسيانيك بيان سور حنا تحت الماء. هنا عندي واحد الكونتينو، ديما الكونتينو كنديرو فيه كنرمزو ليه بالبلوس لان الرمز ديال الجرانيت هو البلوس. دونك عندنا الكونتينو ديالنا هو هذا، وهذه لا كروت اوسيانيك فوس من البحر. بيان سور لتحت راه عندنا لو مونطو سوبيريور. الوغ دابا ا كوز دي فورس دو كومبريسيون ديما حنا دابا في لي بوين دو كونفيرجونس بقوه الضغوطات هاد لا كروت اوسيانيك بعض المرات كتقدر تعرض لون كاسور، سي سكون ابل اون فاي. اولا بعض المرات في لي زيكزارسيس كتكون عندك هنا اون دورسال اوسيانيك. عقلتوا على لا دورسال اوسيانيك؟ قلنا هو بحال واحد الجبل كبير وفيه واحد الفالق، واحد الكسر لداخل كبير اللي سميناه لو ريفت، كتخرج منه الباغبا بازالتيك. هذه سي لا كروت اوسيانيك. فإلا تعرضت هنايا للضغوطات هذا اصلا راه كسر، راه بحال اون فاي. دونك سوا كيكون عندك هذه الحاله هذه ديجا عندك اون دورسال اوسيانيك ودابا ولات كتعرض للضغوطات على اليمين وعلى اليسار، دي فورس دو كومبريسيون، يعني ولينا دابا في كونفيرجونس، اولا عاد تكونت لك اون فاي. الوغ جو كونتينيو. دابا من كتعرض هنايا للضغوطات وقع لنا لا فاي، وقعت لنا اون فاي هنا والضغوطات كتستمر ديما لي فورس كومبريسيف كونتينيو، شنو غيوقع لينا هنايا؟ هاد لا كروت اوسيانيك في الحقيقه راه ماشي كلها عندها لا ميم دونسيتي، وهنا ما ندخلش لي ديتاي بزاف باش ما تدوخوش. غادي تعقل باللي دائما واحد لا بارتي فيها كتكون لا دونسيتي ديالها فابل او لا الفي، المهم على حسب كل مره في اين جهه كتكون، وحتى كتكون فيها لا دونسيتي فابل. علاش؟ لا بارتي لا كروت اوسيانيك اللي تكونات قديمه اونسيان كتولي لا دونسيتي ديالها تري إليفي، ولا كروت اوسيانيك كي كتكون تكونات بلو ريسامون يعني لي بلو ريسونت كتكون لا دونسيتي ديالها تري إليفي موان إليفي. دونك لا كروت اوسيانيك كلها راه ماشي كلها تكونات في نفس العمر، كاينه واحد لا بارتي اللي كانت قديمه وكاينه لا بارتي اللي كانت جديده لي ريسونت. ومادام عندي اونسيان و ريسونت فوحده كتكون دونسيتي ديالها الفي وحده دونسيتي ديالها فابل. الوغ دابا وقع لنا لا فاي، استمرت الضغوطات، شنو غيوقع لنا؟ عاوتاني اللي لا دونسيتي ديالها تري إليفي والضغوطات كتستمر، elle va commencer à s'enfoncer sous l'autre اللي هي moins la densité ديالها يعني inférieure. دونك هنا شنو غيوقع؟ غتبدا تنغرز لينا لا كروت اوسيانيك كي ancienne sous la croûte océanique qui est récente. Ou bien sûr هنا راه عندنا الكونتينون ديالنا les forces continuent. هذه غتبقى دير لنا لا subduction، donc c'est le phénomène de la subduction. وهذه كتكحس كتطلع فوق النهار. الوغ هنا subduction غنسميها subduction intra اوسيانيك. وانتر اوسيانيك يعني ما بين كروت اوسيانيك وكروت اوسيانيك. غيستمر الضغوطات هذه دابا راه كتهبط، راه عندنا لا سوبدكسيون اللي طون تران دو سونفونسي، غتبقى تهبط شنو غيوقع؟ وهذه حتى هي راه خدامه كتكحز، غتكحز حتى غتطلع لينا فوق من هنايا، وهذه حتى هي غتبقى تهبط، يعني هاد لا كروت كونتينونتال حلوقيتها غتوصل لتحت. فهنا اشنو غادي يوقع لنا؟ اون فوا لا كروت اوسيانيك subductée يعني qui a subi la subduction تابعها لا كروت كونتينونتال راه خدامه كتنغرز، لا كروت الاخرى قلنا راه كتدفع حتى طلعت لينا شويه هنا من الفوق. دونك هذه كروت اوسيانيك ancienne وهذه سي لا كروت اوسيانيك ريسونت اللي خفيفه. هذه بدات كتطلع حتى هذه بدات كتهبط لينا حتى جرات معاها، غادا كتهبط وجاره معاها لا كروت كونتينونتال كروت كونتينونتال. شنو غيوقع لنا هنا؟ هنا on aura un blocage de la subduction. Pourquoi? Parce que normalement شنو هي la subduction؟ كتكون وحده قشره ثقيله une croûte qui est très lourde très dense تتنغرس تحت من حتى فابل، ولكن هنا شنو غيوقع؟ la croûte continentale elle a une densité très faible par rapport à la croûte océanique. Donc madame la densité ديالها faible ماشي ثقيله ما تقدرش تنغرز، كتنغرز elle s'enfonce que quelques centaines de kilomètres maximum ما بين 70 و 100 كيلومتر.
هذا هو زعما ما كتنغرش، اما الاخرين راه كينغلزوا بزاف يعني دي سونتين كيلومتر. دونك هذه كتبع لا كروت اوسيانيك غير واحد تقريبا 70 كيلومتر ومن بعد كيتبلوكا لا سبدكسيون. علاش؟ باسكو لا دونسيتي ديالها اي تري فابل، خفيفه، ما كتقدرش تزيد تنغرس. وهذه شنو وقع لها؟ طلعت لينا الفوق، طلعت لنا فوق من لا كروت كونتينونتال. دابا من طلعت فوق من لا كروت كونتينونتال نحدها هي كتكحل. دابا البحر كان هنايا مغطي لنا البحر، دابا هادي اش دارت؟ طلعت، يعني البحر غيهبط غيكحاز لينا، غيولي عندنا مثلا البحر هنايا لوسيون. شنو غيوقع دابا؟ هاد المنطقه هادي هي اللي غنشوفوا شنو كنقصدوا بلوبدكسيون. ولات عندنا لا ليتوسفير اوسيانيك، حيت راه ماشي غير لا كروت اللي كطلع، راه اي لا كروت اي لو مونطو سوبيريور اللي تحت منا كله غيبقى يكحاز ويطلع كامل. دونك عندنا لا ليتوسفير اوسيانيك كي اي ديفونو sur la croûte continentale. مي كتولي طالعه فوق منها كنسميو هادشي ان شوفوشمون، بالعربيه تراكب ولا تراكبه فوق منها. alors on a un chevauchement de la lithosphère océanique sur la lithosphère continentale. يعني هنا lithosphère يعني لتحت راه عندنا le manteau supérieur la lithosphère continentale. et donc هاد القضيه ان من طلعت الفوق هذا هو اللي كنسميوه لو فينومين ديال obduction. يعني c'est quoi le phénomène de l'obduction? C'est le chevauchement de la lithosphère océanique sur la lithosphère continentale. وهذا هو الجمله الاولى اللي قلت لكم باللي غادي تكون عندنا غيكون عندنا لافرونتمون التجابه ما بين اوسيانيك واوسيانيك. هي هادشي اللي شفنا باللي تهرسات وبقات طالعه فوق منها، وفي الاخر ولات ما بين اوسيانيك اي كونتينونتال. هي هنا فاش طلعت لنا فوق من لا كروت كونتينونتال. الوغ دابا هنا سمع الاسم الجديد اللي خاصنا نحفظوه، بويسكو دابا انا واقف هنايا كنتمشى، انا نكون واقف كنتمشى فوق لا كروت كونتينونتال ونلقى راسي واقف كنتمشى فوق لا كروت اوسيانيك. ولكن شنو كيولي دابا؟ ولات عندنا لا ليتوسفير اوسيانيك موجوده فوق من الكونتينون، موجوده في لا سيرفاس، ما بقاش في لوسيون. مادام ما بقاش في لوسيون ما بقاش عندك الحق تسميها لا ليتوسفير اوسيانيك. يعني هاد لا بارتي هادي، اما لا بارتي الاخرى دابا راه باقا مدرقه بالبحر. هاد لا بارتي ديال اللي طلعت لك فوق الكونتينون ما بقاش موجوده في لوسيون كيولي سميتها اوفيوليت ou la complexe ophiolitique. Donc une fois la lithosphère océanique ولات فوق من الكونتينون ولات في لا سيرفاس كيولي سميتها اوفيوليت. ودابا عقل على هادي باللي في لي زيكسيرسيس اون فوا يبان لك اوفيوليت في شي منطقه انت كتمشى في شي، يعني ان دوكيومون كيبين لك السطح ديال شي منطقه لا سيرفاس ديالو وفيها الاوفيوليت، كتفهم بلي المنطقه تعرضات للفينومين اللي سميتو اوبدكسيون. والاوفيوليت مناش مكون؟ هادو هما لي زيكسيرسيس اللي كيبداو يتحطوا. مناش مكون الاوفيوليت؟ مكون من tout simplement la succession de plusieurs roches. شنو قلنا اوفيوليت؟ c'est quoi? c'est la lithosphère océanique qui est devenue sur la lithosphère continentale. On dit que c'est une ancienne lithosphère océanique قديمه وطلعت لنا وبقات لينا فوق من لو كونتينون. ايوا ملي تنقول لك لا ليتوسفير اوسيانيك يعني مكونه من شنو؟ من لا كروت اوسيانيك ولو مونطو سوبيريور. ولا كروت اوسيانيك شنو هي لا روش ديالو؟ هو البازالت. والمونطو سوبيريور شنو هي لا روش ديالو؟ هو بيريدوتيت. هاد الكومبلكس اوفيوليتيك خاصكم تحفظوا الترتيب ديالو. اوفيوليت او لا كومبلكس اوفيوليتيك شنو كنلقى الفوق هنا عندي سيديمون مارين، c'est-à-dire هنا فوق من لا كروت اوسيانيك يكونوا عنده الرواسب، الرمله، الطين، الكائنات الحيه اللي كيموتوا كيبقاو دي فوسيل الشكل ديالهم محصور في الطين ايتترا. المهم دي سيديمون مارا. كنلقى عندي بازالت، كنلقى واحد الحجره سميتها دي روش سميتهم فيلون دو دوليريت، هادشي كامل غنشرحو لكم. كنلقى عندي الكابرو حتى هو غنشرحو لك دابا شنو هو الكابرو. وفي الاخير كنلقى بيريدوتيت. نورمالمون انا لا ليتوسفير اوسيانيك اللي طلعتنا الفوق واللي وليت كنسميها اوفيوليت انا كنعرف دابا البازالت والبيريدوتيت. يعني غتقول تلقى فيها السيديمون مارا الفوق اللي كارمين وصافي سون دي سيديمون دي روش سيديمونتير، وغنلقى البازالت وغنلقى البيريدوتيت. منين جاني هاد الكابرو؟ منين جاني هاد الفيلون دو دوليريت؟ الوغ سي كوا الكابرو؟ تفكروا معايا في لا كروت اوسيانيك. ها هي لا كروت اوسيانيك من كان الماغما بازالتيك طالع، هادشي كامل كنت شارحاه في لا بروميير فيديو. مي كان الماغما بازالتيك طالع il subissait des refroidissements moyen long وهنايا غابيد. هنا غابيد هو فين غادي تكريستاليزا ويعطيني البازالت اللي غتكون ستركتور ديالو ميكروليتيك. هنا شنو كيوقع بعض المرات؟ كيتكرم الصخره ديالنا هنا
البازالت وكيبقى الماغما هنايا حابس وداك الماغما اللي حابس هنا في الباتين دونك il va subir un refroidissement lent وداك le refroidissement lent il va entraîner la formation d'une roche اللي غادي تكون لا ستركتور ديالها غرونو فهاديك لا روش غنسميها غابرو مادام ستركتور ديالها غرونو سميتها غابرو فدون سو كا ماغما بازالتيك عنده جوج ديال النهايات الا تبرد في باطن الارض كتكون ستركتور الحجره اللي غتكون لا روش غتكون عندها ستركتور غرونو نسميها غابرو اما الا تعرض للريفراديسمون رابيد في لا سيرفاس غيعطيني اون روش دو ستركتور ميكروليتيك اللي غنسميها البازالت داكشي علاش كنلقى الغابرو هنايا دونك دابا في التمارين يا تشوف بازالت يا تشوف غابرو راه بجوج بهم سو سون دي روش ديال لا كروت اوسيانيك على حسب واش لا ماغما بازالتيك تعرض refroidissement rapide ou là long. Filons de dolérite هما des roches اللي عندهم une structure microlithique et en même temps grenue. micro-grenue. علاش؟ لأن الماغما هنا فاش كان طالع شوية منه اللي حدا الفتحة تعرض للريفراديسمون رابيد وشويه منه اللي باقي لداخل تعرض للريفراديسمون لون فعطانا حجره نصها غرونو ونصها ميكروليتيك فسميناهم دي روش سميناهم دي فيلون دو دوليريت جات ما بين البازالت وما بين الغابرو المهم دابا غير تشوف هذا الترتيب هذا ديال لي روش فمانيتها اوفيوليت وشنا هو الاوفيوليت سي اون انسيان lithosphère océanique qui se trouve sur la lithosphère continentale. Donc, je vous une petite animation qui va résumer le phénomène de l'obduction. Donc, il faut que vous voyez c'est la plaque océanique ou la plaque océanique subductée. يعني دابا تعرضت la subduction من بعد ما وقعت لهم لا فاي بيناتهم وتبقى غدا حتى كتجر معها la lithosphère continentale. ولكن à un certain moment, je la plaque continentale on aura le blocage de la subduction parce que la croûte continentale elle est moins dense et dans ce cas هذه دابا ما بينوهاش غتزيد تكمل طلع شي شويه فوق من الكونتينون اللي غيولي سميتها ديك الساعه غيولي سميتها اوفيوليت ما غيبقاش سميتها croûte océanique et c'est ce qu'on appelle le phénomène de l'obduction.